صور هنا. تعال هنا جوا، تعال جوا. تعال جوا، تعال جوا، تعال شوف، شوف حكام هاي الخبز، هذا الاكل. خبز. هاي الاكل بعدين. هاي الدم. خلي العالم تشوف، خلي العالم تشوف. خلي نشوف الاطفال كيف بتموت الاطفال. ياكلوا قاعدين. لا اله. الاطفال الفلسطينية بتموت. يلا يا عم برا، يلا خلاص صور. يا شباب رجاء يخلي الملوش لازمه. طلع طلع المي. دي هي شبه كمان وهي حالة قاعدة قاعد بياكل بصل ورا. اسمع هي اكل يا شباب. طبعا احنا اول ناس كنا هنا لانه استهدف سيارة للمساندة. وين جت؟ هاي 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 هيك هيك بالاتجاه هذا في الحيطة هذه. هاي هاي. يلا هو يا شباب، شباب هو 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 هو. بهمش يا حاج فضيل، بهمش، ربنا بيعيننا. بهمش يا ستي، بهمش. مع كل العالم. شايفة عملت ردة الفعل، شايف ايش عملت في الرينج بوكس؟ قول يا الله يا حاج، قول يا رب، قول يا رب. يا رب حسبي بالله ونعم الوكيل. انا بصور طبعا، انا برن عليه مش راضي ارد عليه. طيب. مع كل العالم. شايفة عملت ردة الفعل، شايف ايش عملت في الرينج بوكس؟ واحد من كشش. هذا تقدر تكلمه.